طب ايه ده؟ المهم ايه وهم راجعين ايوه عاملين انتشار اه وطيران منخفض. انا متدرب على طيران منخفض. السلاح بتاعي. ايوه المهم ايه عاملين انتشار جامد. اه وبعدين ببص لقيت في طياره جايه في حدود القطاع بتاع الموقع بتاعي. يعني حجمها ارتفاعها بيبين لي انها كذا. والله العظيم ثلاثه، والله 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 الكلام ده حصل بالظبط كده. ببص لقيت الطياره واطيه. ايوه ومموهه زي لبس الصعقه كده. والطيار شفته لابس الخوذه بتاعته عشان كان ارتفاع 70 80 متر 100 متر بس. نعم. الغل بقى ايه؟ عملت ايه يا حضرتك؟ الغل بقى وشتيمه في داخلي. او صوت عالي كمان. يا ابني لا. طب الصاروخ اللي معايا فين؟ ما انا شايله على كتفي. انا شايله جاهز. ما انا شايف الخط. ما ادام اي هجوم انت بتشيل صاروخك على كتفك. اول ما جه بنقف احنا بقى. الفنيات بتاع الصاروخ ديت. ايوه بتقف انت على خط تقاطع على خط سير الطياره. الطياره جايه كده. تمشي على تقطع الخط بتاعها على زاويه 90. نوعها ايه الطياره؟ ايه؟ نوعها ايه؟ سكاي هوك. سكاي هوك. انا وقفت كده انا شايفها كده. ايوه كده على اللمبه مثلا دي كده. ايوه. اول ما جت الطياره قدام الناشنكاه عندي. ايوه. الناشنكاه قدامي عندي بيبين لي المسافه الجيده للاستباك حتى الدايره. ايه هي؟ ايوه. لو الطياره نص الدايره كده لا ما تستبكش. لو هي الطياره ماليه الدايره. نعم. ادي كده 100 100. نعم. انت لقطت اللمبه نورت. ايوه. والجرس مجموعه الاطلاق. يلا. مجموعه الاطلاق هنا. ايوه. جنب كتفي ضربت زي جرس باب الشقه كده. واللمبه نورت. عد بقى 31 32 33 بقيت الزاويه كام؟ 45 مع الزاويه 90 الاولانيه. اضرب. الصاروخ طلع. القاذف انا اول مره اضرب. احنا كنا بنتدرب على ايه؟ على الحاسب الآلي. نعم. اول مره الصاروخ يطلع عملي حقيقي. طائره للعدو الاسرائيلي وانا ضربت الصاروخ. المهم اللحظات ديت اللي بقول لك عليها بقى. الصاروخ بيطلع قاذف لهب. قاذف من ورا. نار من القاذف. قوه النار بتاعته لو انا فوق سطح الارض بيقولوا 6 متر 7 متر. والحفره اللي انا واقف فيها اللي هي قعدنا نفحت فيها. ده حفره برمجيه دي. نعم. الرمله حمراء خالص. الرمله حمراء. نعم. لما الصاروخ طلع اللهب بتاعه وضرب في جدار الحفره قام الرمله الحمراء كلها طلعت ايه؟ سخنه نار. وانا كنت لابس اوفرول ومدخل ياقه جوه عشان الجو كان نار. في شهر 30 6 الجو حر خالص. الرمل ده والسخونيه دي. كنت لابس نضاره الاطلاق اسمها زي بتاع الموتوسيكلات كده. ما بقتش شايف حاجه. الدنيا بقت حمراء كلها. قلت لا ايه ده؟ هو انا ضربت ولا الصاروخ انفجر فيا؟ ما انا مش عارف. انا مت. هو ده الموت. نعم. صدقني والله العظيم. قعدت بقى ايه؟ لحظه صعبه. ومش شايف حاجه خالص. الدنيا مع عفره رهيبه. نعم. وبعدين لقيت العيال زمايلي جم. وقعت فين حته عند اللواء السادس مدرع. ان احنا بنبات عنده على بعد 7 10 كيلو دول. اول صاروخ باول طياره. ده الغل بقى. هو ده. ان لما وقع الطيار جه بعد كده قالوا هو اتأثر وجا في التلفزيون. احنا طبعا بنسمع تلفزيون. نعم. نعم. العيال زمايلنا في اللواء السادس مدرع مسكوه وكانوا عاوزين يبهدلوا له قائد اللواء. نعم. مسكوه واحترموه جدا صراحه يعني. وايه جدا. واتشحن على القاهره. قال انا ما اعرفش انا ايه اللي حصل لي. انا حسيت ان في حاجه مسكتني من ورا. لا شفت طلقات. ما شافش. ما شافش. الصاروخ اصلا بتاعنا كان اياميها سرعته 430 متر في الثانيه. الطياره كانت 200 متر في الثانيه. قوه مناوره الصاروخ عندي في الحركه والجري. عشان هو بيجري وراها. هي الطياره تيجي كده هو وراها في كل مش هيسيبها. يخش فتحه العالم اللي هي المصدر الحراري الجبار ده. اللي مديله الطاقه الكهربائيه للصاروخ. والحمد لله جالي بعد كده بقى اللواء عبد المنعم واصل. قبل ما يجي اللواء عبد المنعم واصل هنروح للواء عبد المنعم واصل عشان نروح كمان للبطل علي. ولكن
يا العميد البطل مجدي بشاره اه في هذا